يا عيني، هاي عيني شو بكيتي البارحة وياي ايش حكيتي؟ هاي عيني شو بكيتي البارحة وياي ايش حكيتي؟ الراح ما ظن يجي بعد شي يفيد البكي، الهسه بعدك ما نسيتي. هاي عين الراح فدوة بعد ما تنفع الشكوى، الغير الله الشكوى ذله، لو سأل جفنة شقله على البواج تعلميتي. ليش راح وبعد ما رد وقال ارجع لك وعد؟ خدي من دمع الشرد، انت من عنده جنيتي. هاي عيني شو بكيتي البارحة وياي ايش حكيتي؟ بس احنا الحب خلانا نتعاون على دنيانا، ومهموم يحب مهموم. بس احنا الحب خلانا نتعاون على دنيانا، ومهموم يحب مهموم. طيبين الطيب البينا ننسى الجرح تخلينا، ومهموم يحب مهموم. لصباح ولغيث نرجع للفنان جعفر النجار. زين، ممثل ومؤلف ومخرج وتغني ومقدم برامج بنفس الوقت، اكتسحت الساحة، يعني شنو الموضوع؟ يا الله يسلمك. شنو صار ايش قد؟ ستة بعد واحدة. هي المفاجاة، راح اخليها مفاجاة. احكي لي عن تجربتك في بلبلة علي الخالدي برمضان السابق وحاليا بهذا رمضان، بس باختصار يعني لان وقت البرنامج تقريبا شارف على الانتهاء. والله يعني من الاشياء اللطيفة جدا والجميلة يعني مشاركتي ببرنامج بلبلة علي الخالدي للسنة الثانية على التوالي يعني. والحقيقة هيك برنامج تدرين يعني يحتاج جهود استثنائية، يسجل بفترة سريعة جدا يعني. عطل هذا؟ لا لا لا، حتى تغني يعني، نعطيناك المايك حتى تغني. حتى تغني. اي حتى تغني.